من أجل زيادة رأس المال بنجاح أعتقد مهم جدا فعلا إنك تعرف مين هم المستثمرين، إيه تاني هم بيدوروا عليه أو بيدوروا عنه لما هتيجي تراجع خطة العمل. وأنا طبعا مش هحاول أجي أديلك وصف على سطر أو اتنين يغطي كل أنواع المستثمرين، مع إضافة إن كل شخص فريد بنوعه، فريد بأهدافه، فريد بطريقة تفكيره. ولكن على الرغم من ده ففي حاجات كتير جدا شائعة عن كتير من المستثمرين مهم جدا جدا ان كل رجل او رائد اعمال يحطها في الاعتبار. اول حاجة هو بجانب من ايه عادة الناس بتفكر فيه عن المستثمرين، فهم رجال اعمال او كانوا رجال اعمال ناجحين او كان عندهم وظيفة بمستوى عالي في مؤسسة او في شركة كبيرة. كان كتير منهم في مكانك بيبدأوا مشاريع، بيجمعوا راس مال، وهم عارفين بالضبط ايه بتمر بيه، وعارفين ايه الزامي علشان تكون رجل رائد اعمال ناجح. هم شافوا نصيبهم في شركات او اعمال فشلت، وهم على استيعاب بخطة العمل اللي فيها تفاؤل وامل. ورجال الاعمال اللي عندهم ثقة كبيرة وزيادة عن اللزوم وغير مستعدين انهم يسمعوا للمستثمرين او لملاحظات المستثمرين. فخليني اقولك ان ملاحظات المستثمرين ليها قيمة كبيرة جدا، لان في الغالب المستثمرين عندهم الخبرة العالية القوية عن بدء اي مشروع تجاري او عن جمع اموال. فانت هتوفر على نفسك كتير من الوقت والاخطاء بس بمجرد سماعك لملاحظاتهم وتنفيذها. وفي حاجة واحدة بس مشتركة بين المستثمرين، وهي انهم بيستثمروا في عملك علشان الربح. ده معناه انهم عايزين فلوس اكتر راجعة من الفلوس اللي استثمروها في البداية، فهم مش هيبصوا بس على توقعات الايرادات بتاعتك واللي طبعا اكيد هيكون فيها الرضا والتفاؤل، لا كمان هيبصوا على ايه بالظبط هتصرف الفلوس وامتى هتصرفها، لان هم دول عناصر عملك اللي تقدر تلعب بيهم وتقدر تأمن وتحقق اكبر واقصى عائد استثماري. والمستثمرين كلهم عندهم مميزات واهداف خاصة وفريدة من نوعها، لكن حط في اعتبارك دايما عن وجهة نظر المستثمرين منك انت وانت بتعرض عليهم مشروعك او فكرتك. وافتكر دايما قبل ما تقعد او تجتمع باي مستثمر ان يكون معاك اجابة على السؤال الرئيسي اللي جاي ده: قد ايه راس مال انا محتاجه فعلا؟ وعلشان تعرف تجاوب على السؤال ده هتحتاج اصلا تفهم كويس جدا لازاي الشركة هتجيب فلوس، وازاي هتكتسب العملاء، وازاي هتحافظ عليهم. قد ايه استثمار مطلوب في الاول علشان اصلا تعرف تبدأ. قد ايه مصاريف يومية هتتحملها. وبرضه محتاج تجاوب على ايه الاستثمارات اللي هتحتاجها بعد البدء وعلى طول طريقك في العمل. قد ايه سرعة حاسبها علشان تبدأ تشوف فلوس فعليا داخلالك. واخيرا قد ايه وقت عملائك ممكن ياخدوه للدفع لما يحصل بنجاح عملية بيع. بعد ما هتجاوب على شوية الأسئلة دول وبعد كام عملية حسابية بسيطة هتعملها هتلاقي نفسك تلقائيا بتجاوب على السؤال الرئيسي بتاعك. وإن شاء الله بإذن الله هحضر لكم وهعمل دورة تدريبية هتكون إن شاء الله بإذن الله يعني على هيئة بلاي ليست أو قائمة تشغيل كعادتنا في القناة، هنسميها إعداد توقعات الأعمال. ودي دورة أو كورس هنقول إن هي بقى هتاخدك لتفاصيل وضع توقعاتك المالية وتقدير رأس المال اللي هتحتاجه. الشيء الوحيد اللي لازم تحطه في اعتبارك هو إنك هتحتاج لأكتر بكتير من استثمارك المبدئي. وبغض النظر عن استثمارك الأصلي ففي حاجتين تقال مهمين جدا في رأس مالك. الحاجة الأولى هو الرواتب بما فيهم مرتبك أنت. الحاجة التانية هو الوقت اللي هتاخده علشان تجيب فيه عميل وتوقع معاه من الوقت اللي هتطلع منه فلوس. طيب لو انت عندك عميلك اللي هيشتري اوريدي جاهز فده هيساعد كتير جدا في تقليل احتياج رأس مالك. في 4 مصادر كبار لرأس المال تقدر من خلالهم متابعة كل المصادر المعتادة اللي نعرفها زي التمويل الجماعي، رأس المال الاستثماري، القروض وما إلى ذلك. والمصادر دي هي فلوسك الخاصة، الفلوس اللي جاية من عمليات شركتك، الدين، وأسهم رأس المال. خلينا نبص مع بعض على كل مصدر بالتفصيل. هنبدأ بفلوسك الخاصة، ومن غير ما تقول عارف ان في سؤال محتاج اجاوبك عليه، وهو ليه بتتكلم عن فلوسي انا لما احنا اصلا هنا بنشوف وبنتعلم من فيديوهاتك دي علشان نفهم ونعرف عن مصادر الاموال التانية اللي موجودة. بص، في 3 اسباب بتخلينا نتكلم عن فلوسك. اولا بالكلام عن فلوسك فهو احنا هنا اصلا بنتكلم عن اي فلوس هتقدر تحصل عليها من خلال وسائلك الخاصة او عن طريق الحصول عليها من عيلتك والمقربين ليك. وده بمعناه ان من الاخر دي فلوس هتطلب علشان تحصل عليها زي بالضبط ما كنت هتروح تطلب وتعمل ده مع مستثمرين ما تعرفهمش.
السبب التاني هو انك هتكون مضطر انك تستثمر من فلوسك في مشروعك عشان يكون في مصداقية لما تيجي تقابل المستثمرين. لانك لو ما حطيتش فلوسك في مشروعك او في شركتك، فازاي تتوقع ان اي شخص تاني هيحط فلوسه معاك؟ ازاي هتقنع اي شخص من الاخر بانه يستثمر معاك لو انت ما عرفتش اصلا تقنع نفسك؟ والسبب الثالث هو ان في رجال رواد اعمال ما بيدفعوش لنفسهم لكام شهر، ولو الموضوع طول اكتر ولسه مش عارفين يتحملوا التكاليف احيانا بتوصل لسنة او اكتر. وده بمعناه انهم بالشكل ده بيبداوا يدفعوا المصاريف الشخصيه من فلوسهم الخاصه من السيفنجز بتاعتهم. اقول لك على حاجه، انا اعرف ناس منهم بيعملوا كده، بس بيعتبروا ان ده استثمار في الشركه او في المؤسسه او في المشروع لحد لما يكون في عائد. فانا عايزك تحط في دماغك ان لو انت عملت الموضوع ده، اعتبر ان ده مرتب صغير طالع لك من الشركه او من المشروع، ولكن انت بتستثمره من فلوسك الخاصة، فانت بكده يعتبر فعليا بتستثمر فلوسك في قلب شركتك او في مشروعك. مصدر كبير تاني لرأس المال وهو عمليات شركتك، وباختصار لو حققت شركتك ربح فتقدر تستخدم الربح ده لتمويل الشركة او المشروع، وده هيدي نتيجة لاحتياج فلوس اقل من المستثمرين الخارجيين. وبعض رواد ورجال الاعمال اصلا بيبداوا شركاتهم لما بيلاقوا عملهم الاول علشان يقللوا احتياجاتهم لرأس المال بشكل كبير. فانت من الاخر الفكرة عامة هنا هو انك انت تحط في اعتبارك ان كل ما بدري شركتك هتطلع ربح، كل ما تلقائيا هتلاقي ان احتياجاتك لرأس المال بيبدأ يقل. اللي جاي بقى في الطريق هو الديون، وعادة الناس ما بتحبش ان يكون عليها ديون، ولكن بالنسبة للشركة اللي تكون قادرة على تحمل تكاليف الدين، فدي طريقة من الطرق الحلوة للعثور على رأس مال من غير أي تدخل للمستثمرين في شغلك، على عكس موضوع الأسهم اللي هنتكلم عليه خلال دقيقة. فده بيشبه تماما القرض العادي اللي بتاخده علشان خاطر احتياجاتك الشخصية. فانت بتكون عارف ايه المبلغ اللي انت هتاخده وكام المبلغ اللي انت هتسدده، فبالتالي مفيش اي مفاجآت. بس الجانب السلبي بقى هو انك انت هتحتاج انك تدفع وتسد من اول يوم تقريبا، وده طبعا هيكون زيادة عليك في الفلوس اللي خارجة. فعلشان كده لو زاد اعتمادك على الديون، فانت هيكون لازم عليك تحقيق زيادة في الايرادات وزيادة في الدورات بسرعة علشان تقدر تسد المدفوعات الشهرية. اخر مصدر كبير لراس المال هو اسهم راس المال، واسهم رؤوس الاموال بتعني بحصة من شركتك مقابل راس المال اللي بتدور عليه. تقدر على سبيل المثال تبيع 40% من اسهمك ب 20 مليون جنيه، وبعد كده هيكون انت معاك ال 20 مليون اللي انت عايزهم، وبرضه لسه انت المالك باصل 60% لشركتك. الجانب الايجابي هنا هو ان ما عليكش اي دفعات شهريه، وان المستثمر هيكون معاك في المشروع في الحلو وفي الوحش. طب الجانب السلبي هو ان المستثمر هيكون بيدور على تحقيق عائد كبير على استثماره، فهيشارك معاك القرارات اللي انت هتاخدها، يعني على الاقل القرارات الرئيسيه، وهيكون ليه رأي برضه في اختياراتك الاستراتيجية. والجانب السلبي التاني هو انك انت مش هتبقى عارف قد ايه فلوس هتدفعها مقابل الاستثمار ده من الارباح، فالمستثمر هو اللي هيكون متعين عليه توزيع الارباح، فبالتالي ممكن تلاقي في الاخر ان ارباحه وصلت لاكتر بكتير جدا من اللي هو دفعه في الاول. علشان كده بيفضل دايما انك تتأكد بان الفلوس دي انت فعلا في احتياج ليها، وتتأكد دايما من حصولك على ديل كويس محترم وآمن، وبرضه تتأكد من انك انت جربت كل الخيارات الاخرى المتاحة قبل ما تلجأ في توزيع اسهم شركتك مقابل الاستثمار. واعتمادا على وضعك فهيتعين عليك التفكير في الاستفادة من واحد او اكتر من الموارد دي لزيادة رأس المال، وبتحديد انهي اللي تقدر تستخدمها الاول وامتى، هي استراتيجية واجب عليك تحديدها.